كتعرفوا المغرب دابا ولا معروف بالنيازك. نعطيك غير واحد الرقم، اكثر من 50% ديال البحوث اللي دارت في العالم باسره دارت على النيازك المغربيه. اذا ولا اي واحد بغى يدير البحث ديالو ولا بغى يشري ولا شي متحف كيجي للمغرب، وهذا راجع لواحد الدور لعبوا المتحف الجامعي النيازك اللي كاين في اكادير، اول متحف على الصعيد العربي وافريقي. فمن 2004 وحنا خدامين على هاد النيازك، فالحمد لله ولا اكادير ولا المغرب ولا معروف بالنيازك. فمن 2020 التحقنا بمدينة الابتكار، حنا والطلبة ديالنا اللي داروا البحوث ديالهم على النيازك، وبدينا كنبتكروا في هاد الميدان هذا. ومن الابتكارات اللي درنا جوج اللي دابا خارجين للوجود، هو l'impression 3D، بطابعه ثلاثية الابعاد، كنطبعوا النيازك لانه كنصبغوهم كيعطيو بحال النيازك. الناس اللي باغيين دوك المدارس اللي باغيين يعطيو يوريو الدراري les prototypes ديال النيازك. والحاجة الثانية المجوهرات، الحلي. ففكرنا كاين لان النيازك كيتباعوا غاليين حيت ثقال، كيتباعوا الغرام، ففكرنا علاش ما يكونوش واحد بيسات صغيورين على ساعة حولي، boucles d'oreilles ولا pendentif ولا des bracelets، تيكونوا في الثمن مرفوق شويه. فهاد الفكرة هذه حبدوها بزاف الناس و surtout الاجانب اللي كيجيو عندنا المتحف حبدوا هذه الفكرة هذه. فاحنا استغلينا هذا الظرف ديال هذا العرس الرياضي الكبير اللي كاين في المغرب، هذا تنظيم كاس افريقيا. فالدولة ارتأت باش توري الزوار المنتوجات اللي كيصوبوا بيدينا والابتكارات اللي كاينين في المغرب. فشاركنا في هذه الدوره، شاركنا بهذا الحلي، فكاين اقبال مزيان الحمد لله. الناس كيسولوا. حنا الهدف ديالنا غير نعرفوا، لان هذا هي اول مرة كيتعرض هذا الشيء في المغرب، وماشي غير في المغرب، في العالم العربي وفي افريقيا. ما كاينش الحلي بالنيازك، بغيتي تلقاهم في les États-Unis، في امريكا. فبغينا نعرفوا بان كاين هذا المنتوج راه وطني، وكنديروهم من الحلي المغربيه، لان كتعرفوا هي عالم لقى شي نيزك بحال المختبر ديالنا، اذا لقينا نيزك حنا اللي كنعطيو الاسم ديالو، نعطيو الاسم ولا معروف عالميا. فاستغلينا دوك النيازك اللي عطيناهم، حنا عطيناهم الاسماء وهما اللي صوبنا منهم الحلي. داكشي كنعطيو واحد certificat d'authenticité، واحد الورقة بان هذا النيزك راه موثوق وعليه التحاليل والاسم ديالو هو هذا، وكنديروا نيت واحد ال code QR اللي بغى يعرف عليه ولا شي حاجة يقدر يقرا عليه. اذا من بعد فاش كنعرفوا النيزك وكنعطيو السمية وكنكونوا متاكدين غنعطيو وثيقة عليه، تيبقى عمل ديال صناعة تقليدية. معنا في درنا تعاونية هنا في مدينة الابتكار، درنا واحد التعاونية وخدامين معنا الناس اللي كيديروا هذا الشيء ديال النقره، كيسوديو هذه النقره، كيصوبوها وداك الشيء عادي. هذيك كنقول كنديروا معاه الهندسة ديال الحلي كي غتكون. une fois كنتفقوا كنصوبوا الحجرة على ديك الهندسة اللي اتفقنا عليها، وهو كيدير ليها envelopper بالنقره ولا يتقبها ويدير فيها واحد باش تهز ولا شي حاجه. اذا l'étape اللي صعيبة هي تعرف النيزك وتعطي الوثيقه. من بعد كتبقى صناعة تقليدية مغربيه، عطينا هذاك الطابع مغربي باش يبقى داخل، عطي واحد المرسوم مغربي. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك كاع الجديد.